يسعد صباحكم، أهلا وسهلا فيكم فقرة الرياضة. معكم المدربة لوسين، واليوم معي فاتن. صباح الخير، كيفك فاتن؟ صباح النشاط والحيوية إن شاء الله. الكل اليوم يشاركنا يا ريت. رح نعمل تمارين لحرق الدهون والسعرات الحرارية، رح نعمل تمارين لشد الخواصر ونحتهم، والتمرين الثالث رح يفيدكم شوي اللي هو تنمية التوافق. جاهزين؟ حنبلش بتمارين خفيفة طبعا، bounce صغير، نرفع نبض القلب شوي شوي، ظهر مرفوع، كتاف لورا ومشدودين لخلف الظهر، فوق ورا وتحت، شادين على عضلات البطن عشان نحمي الظهر. تحتاجوا shoes مريح، مسافة آمنة حواليكم، jogging خفيف. رح تلهثوا اليوم بالحصة بس ما في مشكلة، عم نحرق سعرات. 4 3 2 step touch، ايدينا على الخصر، رح ننزل لتحت ولفوق. برافو. طالما زبطنا الرجلين رح نبدا بالايدين، bicep curl. وتذكروا انه كل ما نزلتوا لتحت اكثر كل ما شغلتوا عضلات اكبر وكل ما حرقتوا اكثر. repeater 8 مرات محلنا هون، قعدنا على الارض، ايدينا بتحركوا. نفس التمرين رح نرفع الركبة لفوق. برافو. هلا lunge لورا، الركبة لورا بتنزل لتحت. هلا نفس التمرين بس نرفع الركبة لفوق. جاهزين؟ نفس التمرين سريع، repeater. كتافنا مشدودين لورا، رجلنا على الارض متنيه لتحت، صدرنا مرفوع، bounce. هنرجع نعيد من الاول ورح نبدل الجهة الثانية، بس قبل ما نبدل بدنا نعمل شوية cardio. اركضوا لقدام، نرجع لورا، نفتح مسافة بين رجلينا، ننزل squat، ركب لبرا، عضلات البطن مشدودة، نركض لقدام كمان مرة، نرجع لورا، نفتح مسافة، الورك لتحت، الظهر، شغل عضلات هون، step touch، ايدينا على خصرنا، على الورك هون، حاول ننزل ونطلع. نبض القلب بلش يعلى، صح؟ طالما شغلنا الرجلين نضيف الايدين معاهم. نفس الجولة اللي عملناها على الجهة، احنا شمال انتوا اليمين، هلا بدنا نبدل، احنا رح نكون يمين انتوا رح تكونوا شمال. repeater، يلا. جسمنا بده ينزل لتحت، الجزء السفلي، الجزء العلوي لفوق، نرفع الركبة. برافو فاتن، تمام. هلا lunge لورا، هلا بنرفع الركبة. جاهزين؟ repeater سريع. برافو. كمان 4 3، عم تحسوا بالحرق بالعضلة هاي؟ bounce. هلا رح نعمل cardio، جري للأمام وللخلف، بعدين رح نشغل عضلات البطن مع الظهر. جري، جو. نرجع نفتح مسافة بين رجلينا، squat، أصابع رجليكم بأشهر لبرا، الركب لبرا. 5 6 7، جري كمان ورا، مسافة. هلا هالمرة بدنا نضلنا هون، نطلع لقدام شوي صغيرة، نوقف، حط ايدينا على الأرض، ننزل plank. الحوض بده يكون على نفس مستوى الظهر. فاتن انزلي على ركبك إذا نورجيهم ال easy option. هلا الركبة رح تسحب. هلا بورجيكم ال easy option مع فاتن. هذا ال hard easy option، بنضلنا plank هون، ما بنتحرك بالمرة. كمي فاتن بال easy option، انا رح اسرع شوي. الورك بده ينزل لتحت. 4 3 2 1، نعمل hold، نفس، نفتح مسافة بين رجلينا زي الحوض. برافو. جاهزة فاتن؟ رح نط لقدام، نطلع لفوق، step touch. حسيتوا بعضلات البطن مع الظهر؟ طبعا بنفس الوقت ايدينا اشتغلوا، النفس صار يتعب اكثر، صح؟ هلا step curl، ايدينا cross قدام جسمنا. step curl التمرين هذا حتى انه نحمي ونشتغل العضلات الخلفية للرجلين. ركبنا لبرا، جري للامام، لورا. متذكرين شو عملنا هلا؟ squat. برافو. بلش نبض القلب يرتفع، جري كمان مرة. تماريننا اليوم سهلة، الكل بيقدر يشاركها. ننزل لتحت، يا ريت تشاركونا لأنها كتير سهلة. هلا وقف محلنا، هلا رح نركض لقدام، نرجع لورا، bounce محلنا، شدوا عضلات البطن، جري كمان مرة، ظهر مرفوع لورا، bounce. 4 3 2، ايدينا لفوق، جري جري لورا. هلا bounce بس ايدينا فوق تحت، خلوا الكوع على مستوى الكتف حتى نشغل عضلات الايدين كمان. جري. اذا تعبانين مش قادرين نزلوا ايديكم ومشي. bounce، نفس. الجولة الأولى جاهزين؟ step curl. هلا التمرين هلا رح يشغل عضلة القلب، يرفع لها ال heart rate، وننزله شوي صغيرة. رح نرفع وننزل ونشغل عضلات الرجلين. نرفع الركبة للجنب، الركبة لبرا، شغل عضلات الرجلين الكبيرة. 4 3، جاهزين؟ جري للأمام، عم نرفع نبض القلب، جري للخلف. هلا بنهدي شوي صغيرة بس مو كتير. كمان جولة لقدام، للخلف، ظهر مرفوع، bounce، نفس. هلا خطوتين، احنا رح نروح شمال، انتو يمين. ما تنسوا ايديكم حتى ترفعوا نبض القلب اكثر، وبنفس الوقت نشغل عضلات الايدين. نفس التمرين رح نروح لشمال، انتو يمين، stop. الجهة الثانية، جري. 4 3 2 1، نفس. اخر مرة step curl، افتح ركب لبرا، نبض القلب عم يعلى، عم نهديه هلا. هلا احنا بالمرحلة اللي بدنا نريح فيها شوي، بس بنعمل ضغط على عضلات الرجلين. برافو، تمام. شادين عضلات البطن، جاهزين؟ جري للأمام، ايدينا فوق ورا. لما تتعبوا نزلوا ايديكم، نفس. فاتن رح تضلوا ايديها تحت ما ترفعهم، انا رح ارفع ايدي. انا ال option الصعب، فاتن السهل. bounce من غير ايدين فاتن رح تعمل، حتى انه اذا تعبانين تمشوا معها. step curl، جاهزين؟ رح نغير هلا التمرين، طريقة تواطؤ. بدنا ننمي الاتجاهات، يمين شمال. حنعمل bounce، جسمنا لتحت. برافو، ايدينا قدام زي كأنه في دفاع، زي لعبة كرة السلة. جاهزين؟ رح نركض بالاتجاه هذا ونرجع لورا. هلا اتجاه التلفزيون، ايدينا فوق، bounce. shuffle shuffle. هلا بدنا نركض هون، نرجع بظهرنا، bounce، shuffle الاتجاه هذا، ايدينا لتحت، جري again كمان مرة. نرجع بظهرنا bounce. نبض القلب عم بزيد صح؟ shuffle. آخر مرة نرجع بظهرنا bounce shuffle محلنا. نعمل shaking لجرينا. برافو. نفس تعب، جرينا تعبوا. هلا بدنا نعمل step touch. تمرين هلا رح يتضمن جزئين، جزء العلوي هون الخصر، جزء السفلي رجلين. نبلش بالرجلين. جاهزين؟ مسافة بين رجلينا، ننزل squat، نطلع لفوق، ننزل لتحت، نعمل squeeze عضلات الورك واحنا طالعين، نشد ونطلع. طبعا عضلات البطن واحنا نازلين واحنا طالعين مشدودين. تحت، خليكم تحت، حسوا بالوجع هون. عم نشتغل عضلات الداخلية للرجلين، الورك تحت الظهر، شادين. جاهزين؟ رح نشتغل احنا الجهة شمال، انتو اليمين. رح نطلع، الكوع بده يلمس الركبة من ورا تقريبا. حاسين بهاي العضلة هون؟ اعملوا squeeze بالخصر. طبعا الركبة على الارض مرخية. كمان 8. برافو. نسحب، شهيق من الأنف، زفير من الفم. سريع، 3 مرات. 3 2 1 stop. 3 2 1 stop. كمان مرة. 3 and stop. 3 2 1 نوقف. حاسين بالعضلة هون الخصر. طبعا اهم اشي رجلكم اللي على الارض اتنوا الركبة حتى ما تاذوها. هلا بدنا نعمل Muay Thai، ايدينا من هون singles بطيء. برافو. سريع برضو، نشد على الخصر، نضرب الركبة، step touch. برافو. بلشت تحرق صح؟ هلا رح نريح ال upper body الجزء العلوي، حنشتغل الجزء السفلي. تمام؟ مسافة بين رجلينا، اصابع رجليكم لبرا، ننزل. ونطلع. برافو. النفس تعبان، عضلاتنا عم تحرق. تحت نضلنا، كتافنا مرتاحين، كوعنا متنيين، شادين عضلات البطن، ركبنا بتأشر لبرا، ننزل أكثر ما بنقدر. جاهزين؟ بدي تجيبوا الرجل هاي هون. 4 3 squat، نفتح مسافة بين رجلينا. لما تقربوا رجليكم جنب بعض رجعوا الورك لورا قد ما بتقدروا، انزلوا بالرجلتين. 4 again. 4 3 2 مسافة. برافو. آخر جولة وعد. رجليكم بلشوا يحرقوكم من هون. الجهة الثانية بطيء. طبعا الكوع بده يرجع لورا الركبة بشوي حتى تشغلوا العضلة اللي هون أكثر. نفس، نعمل squeeze، شد، كمان بطيء، نسحب. تخيل كأنه معنا إشي تقيل وعم نسحبه. برافو. شدوا على عضلات البطن، ارفعوا الظهر لفوق 3 مرات سريع. 3 2 1 stop. نفس. 3 2 1 نوقف. كمان جولة. 3 نوقف. نحاول نضغط هون قد ما بنقدر، نعمل شد، نوقف. هلا مرة مرة موي تاي بطيء. جاهزين؟ سريع مع شد للخصر. 4 3 2 1. ضايلنا جولتين، الجزء السفلي وحدة، الجزء العلوي وحدة. بعرف بلشنا نتعب، بس نحاول نشد حالنا شوي حتى نلاقي نتائج إن شاء الله. نفتح مسافة بين رجلينا تحت. برافو. عم بتحسوا بالعضلات الداخلية للرجلين؟ نفس تحت تحت، كتافنا مرتاحين، ظهرنا فوق، ابتسامتنا على وجهنا، الوزن على الكعب ما ننسى. 4، نفتح مسافة. 4، خلوا رجلتين جنب بعض، كعب على الأرض. 4 كمان هون، الورك لورا، ننزل أكثر ما بنقدر، نفتح مسافة. رجلينا بلشوا يحرقونا، نفتح مسافة. Twist side to side. طبعا عم نشتغل الجزء العلوي خصر. برافو، ننزل قد ما بنقدر، ايدينا هون twist. برافو، فاتين. حاسين بالعضلة هون؟ هذا الجزء ثابت، اللي فوق هو اللي بيتحرك. Side to side، ننزل نطلع. جاهزين؟ تحت تحت فوق. برافو برافو. Shake your legs. Good job. ناخذ نفس، نعمل شد لعضلة الخصر هون، oblique to the side. بدل الجهة الثانية. يعطيكم العافية.